السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أينما كنتم أشكركم جزيل الشكر على التعليق الجميلة في أثناء الحوار اللي كنت داير مع خويا حميد في حلقة فارطة. إذا اليوم عندي واحد المشكل أو واحد المعضلة اللي هي خطيرة كتوقع لنا في الماكينات، وبحكم التجربة ديالي يعني ملي كنت عاد مبتدئ وكنتعلم كانت كتوقع لي هاد المشاكل هادي، وما كنلقاش اللي يشد بيدي يعني ويوريها ليا او ينصحني او يقدم ليا النصح. اليوم غادي ندوز لكم هذا الدرس وهو جد جد مهم بالنسبه للاخوات اللي عندهم مشكل في الماكينه وكيوقع لهم هذا المشكل هذا، وحتى لما وقع لكش دابا غادي يوقع لك من بعد وما غاديش تلقاي اللي يريقلوا لك. الاغلبيه ما كيعرفوش على ما اعتقد، يعني ما نتحملش شي مسؤوليه يعني نقول لك هادو كلهم ما كيعرفوش ولا شي حاجه، ولكن بحكم التجربه ديالي كنت كنقلب ملي كنت صغير وملي كنت عاد كنتعلم باش نلقى شي واحد يعني معلم ولا شي حاجه باش يريق لي هذيك المساله ما كنلقاهاش. اذا هذا الموضوع اللي غادي نتناول اليوم هو جد خطير. هو بسيط في الاول كيكون بسيط، ولكن ملي كيكثر يتم يوقف الماكينه ويكون عندها اعطاب كثيره وجد خطيره. اذا بلا ما نطول عليكم ونشدكم بالهضره، نتمنوا تتبعوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله باش غادي تفهموا هذا الدرس ديال اليوم، ونتمنوا نتوفقوا فيه. وشكرا لكم على اللايك وعلى التعاليق الجميله، واللي انخرطوا معنا جدد الله يجازيهم بخير، وكما كتساعدونا نساعدوكم حنايا ان شاء الله. اذا نتوكلوا على الله وغادي نشوفوا الموضوع ديالنا. اذا هذه هي لا ماشين، لاحظوا معايا هذا شنو كيدير. شتا موضوع جد خطير مع الاول كيكون هكذا، الا كبرت الغرزه عاد كيديرها. واخا نصغروا الغرزه ونشوفوا شنو غادي يعمل لينا. اذا غادي نصغر الغرزه عادي، ولكن الا كبرت الغرزه باش ندير بروفيلاج ولا باش نجمع البياسه ديالي باش تكون كامله باش كيدير شوفوا هذا الصباع هذا. اذا المشكل فين كاين في واحد البياسه عندنا هنايا. انا غادي نحاول نطفي الماكينه ونوريها لكم، لاحظوا معايا مزيان. انا غادي نقلب الماكينه نقلبها هنا فين قلنا، اسمحوا لي دقيقه. اذا عندنا هنا فين كنغيروا الصباط الا بغينا نهبطوا السنان ونطلعوهم، وهنا فين كاين عندنا المشكل في هذه. انا غادي نوريكم شنو غادي نديروا لها. اذا لاحظوا معايا السنان كي دايرين، خصني نتحازهم شويه ليه. اذا غادي نقلب لا ماشين ديالي على هذا الشكل. اذا غادي نحل هاد الفيس هذا ديالي ونحاول ندفعهم هكذا. شوف كي كيتحركوا، اذا كيتحركوا لجميع الاتجاهات. لاحظوا معايا شفتوا كي كيتحركوا، ها هما شفتوا كي كيتحركوا، وغادي نديهم حتى نقربهم للصباط على هذا الشكل هذا، ثم نزير. اذا غادي نعاودو نرجع. اذا غادي نردها له ماكسيموم. شفتوا دابا 4 هي 4 باردون 3 5. اذا شوفوا معايا 5. اذا 5 هو الماكسيموم. شوفوا غادي تحرك ما تحركش. اذا البياسه اللي مسؤوله قلت لكم هي هذه بالنسبه لنا. هذه شفتوا هذه هي اللي نحل ونريقل بها. راه موضوع جد خطير هذا كنقول لكم. غادي نديرو التجربه. سمعوا كنتو كتسمعوا التقرقيب في الماكينه ديالي، دابا ما بقيتوش كتسمعوا لان كان في هذاك الديفو ما انتبهت ليه. اذا ها هو، ونرجعوا لعندنا لهنايا ونديرو 5. ما كاين والو حتى شي حاجه، كلشي المسائل مضبوطه. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، ونتمنى ان شاء الله ما يكون عندكم حتى شي حاجه اللي هي خطيره على هذا الشكل هذا. اذا بالنسبه لنا الدرس ديال اليوم هذا راه مهم بزاف البنات، هو اللي سبب الصداع والمشاكل. نتمنى تجنبوه وحليه بطريقه يعني مزيانه، وحتى الا ما قدرتيش عيطي لشي معلم وشوفي اش كيدير، ولكن خصكم تزعموا ضروري واخا تكون الخسائر المهم كتستافدي. اذا الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله، وما تنسوش تدعمونا باللايكات والتعاليق ديالكم جميله، يعني نتمنى تكونوا معنا. يلا بالسلام عليكم.